ارضى عشان تجيب ماشي كده تمام. دلوقتي انا كنت مختلف انا والراجل الطيب ده، بس دلوقتي احنا عملنا قعده صلح تمام، احنا خلاص احمر، عملنا قعده صلح اهو، اصطلحنا وزي الفل، بس انا هقول له كلمه في ودنه بقى اللي انا بقولها له بتنرفزه، ما اعرفش بقى بعد ما اصطلحنا هيقبلها ولا لا. مش راجل، مش عارف هو هو مش راجل فعلا، عمال اقول له انت مش راجل مش مقتنع خالص، اديني قلتها قدام الناس اهو، يعني انا بقول لك مش راجل. شفت اللي في الادب؟ ده قليل الادب قوي، مش فاهم في ايه؟ كل ما اقول عشان مش راجل عم راجل. طب يلا يا خاوة، يلا.